السلام عليكم الاخوان. غنخدمو بهذا التمرين اللي قلت لكم في الفيسبوك. غنوعدكم نخدمو به ان شاء الله. غادي نبداو بالتمرين الثاني اللي هو نعتبر الداله اف العاديه معرفه على المجال اي 0 بلس انفيني جي دو اكس يساوي اكس على بلس 3 موان 1 بلس 2 الى اكس. نحسب ليميت فاز 0 بلس انفيني. بين ان كنحسبو الجي بريم خصنا نلقاوها 3 اكس وكاري زائد جوج على اكس. تم يستنتج أن الجي تزايديان. سؤال 3: بين أن الجي أكبر أو يساوي صفر على المجال 1 بلس انفيني وأصغر أو يساوي صفر على المجال صفر واحد. وكنشوفو غير من هاد السؤال هادو يعني كنا حنا فاهمين شوية غير التحليل حيت كتقرا السؤال كيبان لك شي بعض الأجوبة. كنشوفو هنا واحد صفر واحد وهنا واحد بلس انفيني يعني واحد واحد، وهنا أكبر قطعا يساوي الصفر وهنا أصغر قطعا وهنا أو يساوي هنا أكبر. يعني النقطة واحد يعني اف دي واحد فيه كتنعدم هاد جي دو اكس غير من هاد الجملة الجملة هاد الطرف هادي. كنشوفو البارتي التانية اللي عطاوها الدالة اف معرفة على اف اكس كتساوي اف دو اكس كتساوي اكس موان الي اكس على اكس وكاري ولتكن ستي تمثيلها مزيانين. احسب ليميت في 0 بلس وحسبها في بلس انفيني. احسب ليميت اف دي اكس موان اكس. وحنا غادي مع التمرين حتى نكملو ان شاء الله. دابا غنشوفو التمرين. هاد الدالة جي دي اكس يساوي اكس على بلس 3 ناقص واحد زائد جوج الى اكس. السؤال الاول: احسب النهاية ديال لا ليميت ديال جي دي اكس طونفيغ بلس انفيني ولا ليميت ديال جي دي اكس طونفيغ 0 بلس. هاد دي دو اف ديال هادي واحد السؤال مكاينش في التمرين. قالك حدد مجموعة التعريف ديال الدالة. عندنا اكس اس 3 هي ار ناقص واحد هاي ديك خلاص. هذا هو المشكل اللي الاكس دي دي اف ديالو هو 0 بلس انفيني صافي. الزيرو ما يدخلش حيت اكس معرفة عن 0 بلس انفيني. داكشي علاش قالك حسب لها ليميت في 0 بلس انفيني نجيها من دي دي اف. غادي نبداو بالليميت ديال بلس انفيني ديال جي دو اكس اللي هي لا ليميت ديال اكس لا بلس 3 موان 1 بلس 2 إلى اون اكس بلس انفيني. لا ليميت ديالها في بلس انفيني هي بلس انفيني اكس بلس 3 بلس انفيني موان 1 بلس انفيني هي بلس انفيني في إلى اكس بلس انفيني هي بلس انفيني يعني نيشان هي بلس انفيني. غادي نمشيو للليميت لا ليميت ديال جي دي اكس طونفيغ 0 بلس حيت كما قلنا 0 بلس انفيني 0 بلس على ديال الان حيت الان معرفاش 0 بلس هي كتساوي هي لا ليميت في 0 بلس اكس على بلس 3 موان 1 بلس 2 الان اكس كتساوي اكس على بلس 3 في 0 بلس هي 0 موان 1 غادي عطينا هي موان 1 2 الين اكس في 0 بلس هذا 0 موان 1 2 الين اكس في 0 بلس هي موان لانفيني مع موان 1 هي موان لانفيني حيت عندنا اللي ها الالين راه هاكا. هذا هو الشكل ديال الالين كيقطع هنا في الان يعني غادي يهود مع هنا الزيرو غادي يهود مع الزيرو غادي يبقى هود يعني في الزيرو بلس في هاد الجهه اللي هو بلس وهاد الجهه هي الزيرو موان. حنا الزيرو بلس هو الجهه وهما يتلاقاو مع الزيرو ديما غادي يمشي حتى الموال انفيني موان هي موال انفيني. هذا هو السؤال الاول. السؤال الثاني: بين ان جي بريم دو اكس كتساوي 3 اكس على بلس حاجه زائد جوج على اكس. المهم نحسبو حنا اف بريم بصفه عامه. وي جي بريم عفوا جي بريم كتساوي هي اكس على بلس 3 موان 1 بلس 2 إلين اكس. البريم ديالنا البريم ديال اكس على بلس 3 هي 3 اكس وكاري موان 1 0
زائد جوج غنكتبوها إلي إكس بريم ديال هنا هي 1 سور إكس. صافي غنديرو دابا غير توحيد المقام ونلقاو هادي راه بيسوس 3 حيت الصورة مبيناش مزيان. 3 إكس راه بيسوس 3 توحيد المقام موحد هو إكس نضربو هنا في إكس تعطيني هنا 3 إكس بوينت 3 بلس 2 اللي هي جي بريم دو إكس. حيت كون كتبين جي بريم كتبدا من هاد جي بريم كتبدا تحسب حتى تلقى هادي. صافي. السؤال الثالث كيقولك تم استنتج، نكملو السؤال الثاني، ثم استنتج أن جي تزايدية قطعا. استنتج أن جي تزايدية. باش نعرفو هاد جي تزايدية قطعا خصنا نحسبو اف بريم، وحنا نحسبها اف بريم، يعني هاد اف بريم دو اكس كتكون اكبر من الصفر قطعا، حيت هاد قطعا يعني خصها تكون اكبر من الصفر. عندنا نشوفو عندنا اكس اكبر او يساوي الصفر، حيت زيرو بلس انفيني. صافي حيت كاع دو اكس كاع يعني بارتيا كاع اكس اكبر قطعا من الصفر، يعني هي تكافئ ان 3 اكس نديرو هنا أس 3 أكبر قطعا، نديرو هنا زائد جوج حتى هي أكبر قطعا من الصفر، غنموطريو عليها نقسموها على إكس ونقسموها على إكس، هادي يعطينا الزيرو وهذا يعطينا جي بريم دو إكس، يعني جي بريم دو إكس أكبر قطعا من الزيرو. هذا كيعني أنها جي تزايدية قطعا. صافي يقصد بها أن جي دو إكس أكبر من الصفر تم تزايدية قطعا. كانت التناقصية غادي تلقى أن جي أصغر من الصفر، ولكن في التمرين تزايدية. هاكا عطو زعما جميع الطرق زعما ولا الأسئلة اللي يمكن تحطو. والسؤال اللي وراه 3 بين أن جي دو إكس أكبر أو يساوي الصفر في المجال 1 بلس لانفيني، و جي دو إكس أصغر أو يساوي الصفر في المجال 0 1 داخل. صافي في هذا المجال جي دو إكس أصغر من الصفر، في هذا المجال قالك جي دو إكس أكبر من الصفر، نكتبو حنا جي دو إكس يبان قبله. جي دو إكس كتساوي اش؟ هي إكس لا بيسونس 3 موان 1 بلس 2 إغلين إكس. صافي غنبداو هاد الولاد، عندنا إكس لابارتيان واحد بلس انفيني، عندنا إلين إكس كتكون بوزيتيف، عاد كما قلنا هنايا في هاد التمرين ها هو هنايا هذا هو المنحنى ديال الإلين. صافي هذا لي يغيك هذا لي زيكس، هذا موان زاد بلس ان. ها هي الإلين كتقطع المنحنى في واحد، يعني واحد بلس انفيني راه كاينه في لي بوزيتيف هما هادو، ومن واحد لتحت كاينه في النيجاتيف، يعني واحد هو اللي يفرق بين الإلين في البوزيتيف والإلين النيجاتيف. إلين شي عدد واحد إكس أكبر من واحد هذا يكون توجور بوزيتيف، درت شي عدد 0.1 حتى لواحد غتلقاه النيجاتيف، إلين النيجاتيف. وجربوها في الكالكول ويبان لكم هذا المنحنى صحيح. كنديرو لدينا إلين إكس أكبر قطعا من الزيرو في مجال واحد بلس انفيني، في عندي حق نقول هادي في واحد بلس انفيني محيد عليها الزيرو، دونك نضرب هنا في جوج ما حقا كدار في جوج، ونضرب هنا في جوج يعني جوج في صفر جوج. صافي غادير موان زان، نزيدو هنا موان زان زائد دو إلين إكس ونديرو هنا موان زان. صافي دونك موان زان راه هي هاد موان زان راه أكبر من الزيرو، يعني يمكن ندخلو بلا الزيرو. صافي هاي تكافئ أن واحد زائد جوج
غادي إكس أكبر من الزيرو أكبر من ناقص واحد. يعني هزو حنا غير هاد البارتي اللي نخدمو بيها صافي. هنايا غادي نقسمو على إكس. لا ما نشوفو هادي مشيت للبريم هادي صافي وصلنا هادي. غنديرو هنا زائد إكس على بلوس تخوا ناقص واحد زائد جوج إلين إكس أكبر من إكس زائد إكس على بلوس تخوا، وهادي أكبر من الزيرو. يعني صافي هادي هي جي دو إكس أكبر من الزيرو. هادشي اللي قال فهاد. هاهي خرجت الأولى. غادي نمشيو للثانية في الزيرو أن. لدينا على المجال كل مجال زيرو أن عندنا ال إكس أصغر من الصفر هو يساوي صافي. حيت إلا قلنا إلين واحد، حيت واحد داخل هذا واحد داخل هي حتى في التمرين. شوف قالها في التمرين نقرا الواحد داخل الزيرو ما داخلش عفوا، حيت ما كاينش الإلين زيرو ما كاينش الزيرو خارج والواحد هو اللي داخل صافي. إلا درنا هنا إلين واحد راه كتساوينا الزيرو، يعني الزيرو نضربو هنا بجوج ونضربو هنا بجوج اللي هو كتساوي الزيرو، صفر بجوج اللي هو زيرو صافي. عندنا إلين إكس أصغر أو يساوي الزيرو. نديرو هنا موازاه، نديرو هنا موازاه، يعني موازاه بلس دو إلين دو إكس أصغر موازاه اللي هذا هو أصغر من الزيرو صافي. يعني يمكن نكتبوها هي موازاه زائد جوج إلين إكس أصغر أو يساوي الزيرو. نضربو هنا في إكس على بلس تروا زائد هنا إكس على بلس تروا هنا إكس على بلس تروا في زيرو أن غادي يبقى لنا هكاك. هي إكس على بلس تروا موازاه بلس دو إلين إكس أصغر من إكس على بلس تروا اللي هو زيرو صافي. حيت إكس على بلس تخوا غتكون أصغر من الزيرو، حيت وهذا غادي يكون نصغرو من الزيرو في المجال. إلا قلنا يمكننا نديرو هادي، يعني جي دو إكس أصغر أو يساوي الزيرو. ها هي مبرهنة. هذا هو الجزء الأول من التمرين. غادي نمشيو للجزء الثاني. ياك نعتبر الدالة العددية اف معرفة على اي بما يلي. عطانا اف دو اكس كيساوي اكس موان اي عندو اكس على اكس او كاري صافي. قالك وليكن سي تمثيلها المبياني في معلم متعامل منظم او جي. احسب الليميت ديال الين حساب ليميت ديال اكس طونفير زيرو بلس ديال اف دو اكس صافي. هي تكافئ لا ليميت ديال زيرو بلس ديال اكس موان يعني الاكس على اكس كاري صافي. غادي نشوفو زيرو بلس في اكس نمشيو لزيرو. غادي نشوفو غير هادي بوحدها. هادي النهاية ديالها اللي اكس على اكس شحال هي في الزيرو كيعطينا موال انفيني اللي هي الى اكس على اكس وكاري هي موال انفيني، وموال انفيني مع هاد موان غادي يخرجنا بلوس. حطو بان هاد موان غادي يغيرنا هاد الاشاره، حيت عندنا لا ليميت ديال اكس على اكس ليميت ديالنا في الزيرو بلوس كيعطينا موال انفيني، حيت قلنا المحاذاه كيهود مع الزيرو ما عمرو كيتلقى به كيمشي لنا موال انفيني، ولكن مع هاد الموان غادي يخرج لنا بلوس انفيني. هادي هو الاساس. الاشاره راه شي حاجه اساسيه. ثم اعطي تاويلا هندسيا. تأويل هندسي ان هاد التمثيل ديال إيريك يساوي زيرو مقارب أفقي للسي اف في جوار موال انفيني، في جوار زيرو بلس ماشي موال في زيرو بلس. يعني غادي يكون السي اف غادي يكون دايز لنا هنايا صافي
فين غادي ما نعرف واش طالع ولا هو، المهم غادي يكون الجوار ديال بلس ديال هذا، حيت جاي من بلس لانفيني في الزيرو بلس جاي من بلس لانفيني. بهاد الصفه باش نزيد نوضحها مزيان، هذا هو الزيرو يعني الزيرو بلس هو هذا. شو حسبنا؟ حسبنا الزيرو بلس يعني يكون جاي غادي يكون هودنا من هاد الجهه صافي. غير ما عرفوش البلاصه، المهم هو الشكل الاول في هذا الزيرو بلس. السؤال الثاني، بين ان نحسبو الليميت ديال اكس طون فيغ بلس لانفيني. صافي، بين ان ليميت كتساوي بلس انفيني. قالك بين هادي، غادي نجيو نخدموها. هي لا ليميت ديال اف دو اكس في بلس لانفيني كتساوي هي ليميت ديال بلس انفيني ديال اكس موان الين اكس على اكس كاري. صافي، كم لدينا غادي قريتوها بالدرس ان الليميت ديال الين اكس على اكس طون فيغ بلس انفيني ايكالا زيرو. يعني الليميت ديال اكس على اكس حتى هي وكاري ايكالا زيرو، كيبقى لنا اكس في بلس انفيني كيبقى لنا هي بلس انفيني. صافي، حيت هذاك ها مكيمشي لنا الزيرو، حيت لا ليميت ديال بلس انفيني الين اكس على اكس راه هذا كيمشي لنا الزيرو نيشان، كيبقى لنا هاد الاكس كيعطينا الزيرو. قالك احسب لا ليميت ديال اف دو اكس موان اكس في بلس انفيني. صافي، كتساوي هي الليميت ديال اكس موان الين اكس على اكس وكاري موان اكس، كيمشي لنا اكس مع الموان اكس في بلس انفيني، كيبقى لنا هي كيبقى الليميت ديال الين اكس على اكس وكاري. هادي كتعطينا الزيرو كما كتكون هنا الزيرو. صافي، واستنتج انه يقبل المنحنى سي اف بجوار فرعان جانبيا. يعني بغيت تحدد اتجاهه. عندنا في بلس انفيني كيساوينا الزيرو، يعني سي اف غادي هو هذا. حيت راه كاين واحد الخططات نديروها في الدرس كنحسبوا هذا الى لقينا بلس انفيني الزيرو، دونك سي اف يقبل مماس مقارب باتجاه بلس انفيني ولا موان انفيني. المهم هي هذه كيساوي الزيرو. صافي، غادي نمشيو للسؤال السؤال جي. ادرس الوضع النسبي ل سي اف مع المستقيم دلتا من معادلة إيكغيك يساوي إكس. صافي، باش ندرسو حنا هاد ندرسو الوضع النسبي. باش تسمع هاد الوضع النسبي كدير اف دو إكس موان إكس، حيت عندنا دو اف ديالها هو زيرو بلس انفيني. صافي، حيت الدالة عندنا شكون هي الدالة؟ نفكركم في الدالة باش نزيدو. خلي هادي واحد شوية نفكركم في الدالة. عندنا اف دو إكس كيساوي هي إكس موان الين اكس على اكس وكاري. الا قلت لك هذا شكون دو دي اف ديالها راه هو زيرو بلس انفيني، داكشي علاش كان لك حسب هي ليميت في زيرو ولا ليميت في بلس انفيني. راه ديما لا ليميت كيقولها نحسبها ليا في دي دو اف ديال اي داله اي فونكسيون. كنديرو كنشوفو الفرق. كنديرو اف دي اكس موان اكس على هذا المجال. هي اف دي اكس هو اكس ناقص الين اكس على اكس وكاري موان اكس. شنو يعطي؟ يعطي موان الين اكس على اكس وكاري. الا كان هذا اكبر من الصفر كنقولو ان سي اف فوق المستقيم. كان اصغر من الصفر كنقولو ان سي اف تحت المستقيم إيكغي يساوي صفر، إيكغي يساوي اكس اللي هو هذا. دابا هذا كنشوفوه ان كيتفرق جوج في زيرو ان وفي ان بلس انفيني، حيت عندنا دو دي اف هو زيرو بلس انفيني والإلين كتغيرنا في هذا المجال. يعني غندرسو زيرو ل ان وغندرسو عاوتاني ل ان بلس انفيني.
في 0 الإلين إكس شنو كتكون في 0 الإكس كتكون سالبة صافي، حيت إلين 0.5 تلقى موان شي حاجة 0.0 شي حاجة تلقى موان، مع داك الموان كيعطينا بوزيتيف. وهنا إكس من تحت مكيتغيرش حيت 0 ما عندهاش شي إشارة هنايا، كنخدمو 0 بلس انفيني يعني هدا نحيدو ما دايرناش شي مشكل. المشكل هو إلين إكس عندنا 0 في كيعطينا إشارة سالبة مع هذا، إشارة سالبة مع هذا كيعطينا موجبة. دونك اف دو إكس ناقص إكس هذا أكبر من 0 على المجال 0 دونك سي اف فوق المنحنى y يساوي x على المجال 0 صافي. وغادي نجيو عاوتاني نشوفو درنا اف دو x موان x شحال عطاتنا موان ل x على x وكاري، اف دو x موان x صافي. غادي نشوفو هذا على المجال 1 بلس لانفيني ال x، حيت واخا غنخليو هاد اكس وكاري تحت راه معندناش فيه مشكل كما قلت لكم، حيت هو عدد هنا موجر كما يكون عندنا في صفر 1 بلس انفيني الانين ديال 1 بلس انفيني في هاد المجال الانين راه كتكون بوزيتيف حيت المنحنى ديالها على هاد الشكل هنا 1 اذا نيجاتيف هاد الفوق بوزيتيف صافي. الانين اكس في 1 بلس لانفيني بوزيتيف ومع هذا موان كيرد لنا النيجاتيف، يعني هذا أصغر من 0 على هذا المجال. هذا هو اللغز ديال معليش تسلكم على الخوت هذا الشيء اللي عطا الله. شوف في هذا المجال أصغر من 0 يعني اف دو اكس موان اكس أصغر من 0 على المجال 1 بلس انفيني. دونك سي اف إلا كانت أصغر من في كنقولو تحت المنحنى المستقيم، عفوا المستقيم حتى هنا مستقيم y يساوي x على المجال 1 بلس لانفيني صافي. إذا قلنا هاد y يساوي x هو هاد المستقيم، دونك سي اف غادي يكون هنا فوق وهنايا غادي يكون لتحت. في الان من الان لهاد الجهة يكون سي اف الفوق، ومن الان هاد الجهة يكون سي اف لتحت بهاد الشكل. هو بدا كيخرج لنا السي اف، يعني السي اف غادي يكون دايرنا هكا ولا هكا ولا المهم شي بلايصين هنا باينين بلا من واحد حتى الان ويضرب لنا الدورة. غادي نمشيو للسؤال الثاني ودروس الوضع النسبي لمولد هذاك درناه هو الوضع النسبي. السؤال 3 كيقول بين ان جي بريم دو اكس يساوي جي دو اكس على اكس على بيسونس 3. كاينه واخا واخا نشوف هذا السؤال حتى هو سؤال زوين حتى هو صراحه. 3 بين ان اف بريم دو اكس كيساوي جي دو اكس على اكس رابيز 3 صافي. خصنا نبينو هادي بريم بعدا عطنا جي دو اكس باش نعقلو عليها شحال هي كتساوي هي اكس رابيز 3 موان 1 بلس 2 إلى اكس، يعني هاد الفوق غنلقاوه في هاد المجال. نمشيو نديرو حنا اف بريم نيجا ونخدمو نشوفو نبداو حنا من الخدمة ديالنا. هي اكس موان إلى اكس على اكس وكاري بريم صافي. البريم ديال الاكس هي 1 موان البريم ديال هذا هي إلى اكس بريم في اكس وكاري موان إلى اكس دو بريم في اكس وكاري بريم، فهذا بريم على اكس وكاري يكون استثناء اخرى صافي. هاكاك كيعطينا هي 1 ناقص عامل نخليه حتى نشرو. هذا هو اكس رابيزوس 4 وكاري فوق كاري 4 إلى اكس البريم ديالنا هو 1 على اكس وهذا مضروب في اكس وكاري غادي يبقى لنا غير اكس
صافي. موان نسبقو عليه باش ديالنا اكثر شويه، جوج اكس هي اكس او كاري هي جوج اكس في اكس. هاكاك غادي نشوفو تساوي هاد الموان ما ندخلوش، خليوه كاع مازال موان. عندنا هنا اكس هنا اكس غادي نعملو به، غادي يبقى لنا هنا واحد ناقص جوج هي اكس، ونقصو حتى هنا اكس، غادي يبقى لنا هنا اكس على 3 صافي. حيت درنا هنا اكس عامل لي واحد وحيدنا هنا وحيدو حتى هنايا. صافي دابا غندير توحيد المقام، نضربو هنا في اكس على بلس 3 ونقسمو على اكس على بلس 3 باش ندير توحيد المقام هو اكس على بلس 3. دونك فهذا هو اكس على بلس 3 موان عامل لي واحد ناقص جوج لإكلين اكس صافي كتساوي. نديرو هكا، هذا هو اكس، هذا اكس على بلس 3 موان هي موان زان، موان هي بلس 2 لإكلين اكس على الاكس على بلس 3. اكس على بلس 3 هذه شكون هي؟ قراو عليها، هذه هي جي دو اكس صافي. دونك هذه هي جي دو اكس، ها هي خرجت اف بريم دو اكس، ها هي خرجت اللي طالب نفس السؤال وهي هذه صافي. قالك واحد السؤال ثم استنتج أن جي تزيد قطعا على مجال 0 بلس انفيني. 0 بلس انفيني يعني داخل في الزيرو. غادي نشوفو هاد الاف بريم هي هادي وهادي ولا هادي بحال بحال، نشوفو اصغر من الزيرو ولا اكبر من الزيرو. عن نفس في المجال 0 بلس انفيني، بلس انفيني راه عن في واحد 1 بلس انفيني راه بلس انفيني تو كيسوا هاد اكس بلس 3 بلس انفيني. غادي نشوفو في هاد المجال 2 إلى الإكس في الزيرو الموان كتكون هادي سالبة، ولكن داك العدد اللي هنايا راه عندنا إكس، يعني راه عندنا واحد القاعدة أن إكس أكبر من إلى الإكس، يعني هذا من هذا ما يأثرش عليه. يعني درنا هنا إلى 0.5 عطينا واحد العدد سالب، وهنا 0.5 بيسونس غادي يكون كبير، يعني هذا أكبر قطعة من الزيرو. هذه سهلة صافي. تزايد يقطع. قال لك وضع جدول التغيرات اف، جدول التغيرات ديال اف دي اف هي 0 بلس لانفيني اف بريم زيرو بلس لانفيني اف بريم إشارة هي بوزيتيف هنا اف. قال لك تزيد قطعا يعني زيرو بلس لانفيني زيرو لا حسبنا على ليميت في زيرو. شحال عطاتنا في الزيرو؟ نشوف شحال عطاتنا في الزيرو، نسيت. مورا انفيني صافي، عطاتنا مورا انفيني وفي بلوس هي بلوس لانفيني صافي. هذا هو المنحنى جدول التغيرات. شنو قال في التمرين؟ قال لك قبل هذاك استنتج ان اف تزايدية قطعا. من هذا السؤال من هذا السؤال راه باين لك ان هذا يكون تزايديا قطعا، ما فيها هي شي حاجه. خص واحد يكون غير شويه اللي فهم السؤال وكيكون داكشي سهل. لا هذا كاين واحد المشكل، جي دو اكس الاف بريم ديالها هي هذه ياك، وهذه كتنعاد من فين؟ كتنعاد من واحد، يعني هذا لا. غادي نعاودوه، عندي 0 بلس لانفيني صافي. ردو معايا شويه من بعد. هذا اكس عندي 0 بلس لانفيني. شنو قال لك سولو التمرين الثاني ياك؟ سولو السؤال 3 بين ان جي دو اكس اللي هو هذا اكبر قطعا
من الصفر على المجال واحد، كما قلت لكم واحد بلس انفيني، وأصغر المجال صفر واحد، اللي هي لواحد كينعدم فيه جي دو إكس. حيت هنا اف بريم هو هذا، حيت هذا الاف بريم هي هذه، يعني هذا ما كنحيدوه كنخدمو حنا بهذه، حيت هذا امبوسيبل يقرا زيرو من فوق. نشوفو حنا فين كاين باش نديرو هاد الاشاره. صافي، الاف بريم هي هذه، اللي هي هذه خصنا نديرو لها اشاره، وهاد الاشاره راه ميمكنش تحل هاد المعادله، ولكن خاصك دير الاستنتاج ديالك من السؤال اللي قبل. حيت كيف كنبين ان في هاد المجال زيرو زيرو ان راه نيجاتيف، وفي الان بلس انفيني راه بوزيتيف. وكنشوفو هنا اشاره ا اللي هي الى اكس بوزيتيف نيجاتيف، هنا يعطيك هكا ناقص، هنا تزايدي. باش حيت نحسبو لا ليميت، نرجع دابا نراقبو نشوفو لا ليميت ديال زيرو كيعطيني بلس انفيني. داكشي علاش قلنا جي هكا وكيهود بهاد الجهه. نرجعو مليح، هاهي فين حسبناها زيرو بلس لانفيني، وفي الجهه اخرى هي حتى هي بلس انفيني، يعني غادي يكون هكا بلس لانفيني. هنا اف دو واحد غنحسبو شحال، وفي بلس لانفيني كيعطينا بلس لانفيني. هادو حسبناهم هادو في السؤال قبل. اف دو واحد غادي نمشيو ل واحد غيعطينا واحد، حيت واحد ناقص إلين واحد على واحد وكاري، إلين واحد هو زيرو على إكس وكاري هي زيرو، غادي يبقى لنا واحد بالحساب. صافي، هو هذا هو إف، هذا هو الشكل الصحيح. صافي، حيت بغي نديرو جدول التغيرات ديال هادي كنشوفو هاد الإف بريم، والإف بريم هي هادي، يعني غنشوفو هاد البلاصة وهادي تكافئ هادي، بلا نشوفو فين كتنعدم هادي، وهادي راه كاينة في السؤال 3 مجاوبنا على هادي. السؤال 3 في الجزء الأول في واحد كبيرة، السؤال 3 بين أن جي دو إكس أكبر من الصفر لكل إكس من واحد بلس انفيني، وأن جي دو إكس أصغر من الصفر لكل إكس بارتيان أ زيرو أن. صافي، غادي نمشيو دابا السؤال اللي قبل الأخير. بين أن جي لا اف دو بريم دي سكوند كيساوي 5 موان 6 إلين إكس على إكس رابوس 4. صافي، من هادي غنبداو من هادي. قالك بين أن، غادي نمشيو نهزو هاد الإف بريم، نهزو هادي ولا هادي، دابا بغيتو نهزو نخدمو فيها، نمشيو حل هادي كاع نهزو هادي. صافي، إف بريم هي هادي إكس رابوس 3، دونك إف دو سكوند دو إكس كيساوي، نديرو نبريم هادي إكس رابوس 3 موان 1 بلس 2 إلين إكس على إكس زوز على زوز 3 بريم. صافي، نديرو البريم هادي، غنبداو على بركة الله. بريم ديال هادي غنبقى نجاوب نيشان. بريم ديال هادي هي 3 إكس وكاري، بريم ديال هنا هو زيرو بلس 2 فوا إلين إكس، بريم ديال هو 1 سور إكس، هذا كامل مضروبة في إكس رابلس 3 موان هذا كامل إكس رابلس 3 موان 1 بلس 2 إلين إكس مضروب في هذا في إكس رابلس 3 بريم هو 3 إكس au carré على x رابلسونس 6 5. صافي، حيت هذا نكتبوه بهاك، هي رابلسونس 3 ونقولو كاري، وهي 3 بلس 2 هي لنا 5. الآن نشرو هذا يعطينا هو 3 x، هذا في هذا يعطينا 5 بلس، غادي يختزلنا بهاد اكس، غادي يمشي لنا اكس غيبقى هنا اكس او كاري وهنا 2 موا. غنشرو نشرو ندخل هاد الموا ونبقى ندخل هادي، غنديرو بجوج هي 3. هذا هو اكس بلس 5 موا مع هاد موا هي بلس واحد هي 3 اكس او كاري، هذا بلس هاد الموا يدخل غادي يرجع لنا هنا بلاصة موا هي 2 إلين إكس فوا
3 إكس أو كاري على إكس على بويسونس 3 كل كاري. غنشرو هادي هي 3 إكس على بويسونس 5 بلس 2 إكس أو كاري موان 3 إكس على بويسونس 5 بلس 3 إكس أو كاري موان هذا فهذا هي 6 إكس أو كاري يعني إكس هاكاك على إكس على بويسونس 5. عندنا هذا كيمشي هذا كيمشي صافي. عندنا وهذا إكس على بويسونس 5 يمكننا نجمعوهم جوج 3 هي 5 على إكس أو كاري زائد 6 إكس أو كاري يعني إكس على إكس و 5. نعملو بإكس أو كاري عامل لي 5 ناقص 6 يعني إكس على إكس أس 5. نحيدو هنا هادو كاري ويمشي هنا يبقى هنا إكس 4. وي غلط هنا يا الشباب، هادي ماشي 3 هادي 4. هنا 4 حيت عندي هنا هي 4 صافي. 4 أو كاري 4 زائد هذا هنا 4 من غلط يعطينا 6 ويعطينا هنا 6. باش كتشوف انت الحساب اللي ما لقيتش هادي اللي قالك بين ان راه عندك شي مشكل في الحساب يعني ضروري خصك في الاخر تلقى هادي. انا دابا راه مبين لي اني هنا كتبت 4 وهنا كتبت 3 وبقيت نتبع على 3 تما يخرج مشكل غير باش نلقى فين مشى ليا داك المشكل. ما يختزن بهادي ويمشي هنايا الأس غادي يعاودني 4 يبقى هي 5 موان 6 إلى إكس صافي. اف دو سكوند دو إكس هي هادي هي طبيعية هي هادي. تم حدد نقطة انعطاف. نقطة انعطاف راه باينة حيت نحسب غير من هادي تم يستنتج أن سي اف يقبل نقطة انعطاف واحد يجي. غادي نجاوب على جوج طريقات. نديرها في الجدول ونجاوب عليها. نقطة الانعطاف كنشد هاد الفوقاني كنديرو يساوي 0 ونخرج فيه إكس دونك هي 5 ناقص 6 إلى إكس كيساوي 0. غنسبليك أن إلى إكس كيساوي 5 على 6 يكافي أن إكس كيساوي إكسبونسي 5 على 6. هذا هي نقطة الانعطاف. الإكس والإف ديالها كنحسبها هي إف دو باش نشوفها في إيري. إف دو إكس هي إف دو إكسبونسي 5 على 6 نحسب شحال هي القيمة ديالها. هذا هو إكس ونحسب ديالها في إيري هي هادي عفوا صافي. هي 5 كنلقى هادي كنلقى إكس موان 5 كنلقى هادي ونشوف هاد النقطة هي النقطة الانعطاف تحديدها هي الزوج إف 5 على 6 و إف دو إكسبونسي 5 على 6 هي هادي. وباش نحددوها مبيانيا غادي نحسبو باش نشوف فيه مبيانيا. نشوفو كنديرو جدول التغيرات. عندي زيرو بلس انفيني كنشوف في كينعدم هذا الفقاعي صافي. ها هو هذا الميت كندير يساوي 0 كنخرج إكس. إلا خرج إكس كنلقاه كيساوي أو يعني في أو ديال 5 على 6 هنا كيساوي 0. دونك هنا إشارة شكون هي سالبة وهنا بوزيتيف صافي. يعني هنا كنلقاو راه تحدو هذا اف دو بريم هذا اف هذا هو السي اف. هذه هي نقطة الانعطاف إذا 5 على 6 صافي. دونك السي اف راه ساهل هنا رسمنا من السي اف. صبر لحسب هادي بالكالكيل ونرجع لكم شحال كتساوي.
هذه كتساوي تقريبا 1.08 اللي هي واحد، وهذا 0.84 تقريبا. دونك غادي نمشيو هنايا نديرو هذا هو واحد جوج ثلاثة، نديرو هذا واحد جوج ثلاثة. هذا هو المستقيم ذو معادلة y يساوي x. صافي. نقطة انعطاف هي عندنا 0.481 هي هنايا تكون هنا 0.84 واحد تكون هنا نقطة انعطاف. قالك سي اف في 0 بلس جاينا من بلس لانفيني. صافي. حتى هاد النقطة انعطاف. وشنو قلنا في الزيرو هنايا غادي يمشي لنا هنا قبل ما يوصل للان راه كاين الفوق، وفي الان غادي يرجع لنا تحت السي اف. شنو قلنا عليه كيمشي لنا السي اف. وكيدنا واحد الخط بغيت نحسبو انا شنو نقدر نحسبو اف دو 3 نحسبو اف دو 4 ونشوف النقط فين يدوزنا هنا بالضبط. صافي. انا حسبنا اف دو جوج اف دو ثلاثة، هاد جوج ثلاثة وربعة اف دو ربعة. صافي. اف دو جوج كاتلنا واحد 82 يعني هنايا، اف دو ثلاثة جوج 82 اللي هي هنايا، اف دو ربعة هي 3 فاصلة شي حاجة اللي هي هنايا. دونك السي اف ليكزاكتومون ديالو يدوز هكا ويمشي. ولكن هذا هو إكريك يساوي إكس، هو هذا هو هذا. يعني السي اف غادي يكون تحت ديالو في زيرو في واحد في بلس انفيني، واحد بلس انفيني غادي يكون تحت اللي هو هذا هو تحت ها إكريك، وفي واحد الزيرو غادي يكون الفوق اللي هو هذا. وقبل ما نكتبو هذا غادي نشوف السي اف باش تعرفو هاد الجدول اللي كيخرج من ها هو الزيرو ان كيهود، وفي الان بلس انفيني كيطلع. عاودنا الزيرو كيهودنا بلس انفيني، وهنا في بلس انفيني كيمشي لنا بلس انفيني. هادشي اللي كاين حتى في المحالة. ها هو اف دو زيرو جينا من بلس انفيني في قلنا هذا مقارب، وفوق لي سي اف بجوار زيرو بلس. نقطة انعطاف نحددوها ب اف دو بريم هي هادي. وشنو قلنا عاوتاني وفي ديك نقطة انعطاف كيطلع البلس انفيني. هو غادي بلس انفيني كيمشي لبلس انفيني كيمشي لبلس انفيني. وعندنا واحد السؤال قالك هنايا هاد السي اف فوق المستقيم يقدر يساوي اكس في زيرو بلس هو فوقه، وفي الان بلس انفيني راه تحتو ها هو هذا. وكنتمنى تفهموا هاد التمرين، وما تنساوش بالاعجاب ومشاركة في القناة، اشترونا صابوني واعجاب الفيديو، بارطاجوه مع صحابكم. ولا كان شي حاجة مرحبا.